بداية، طفل من ولاية باتنا يبلغ من العمر 9 سنوات يدرس في السنة الرابعة ابتدائي تحول إلى مدمن على الكوكايين والحقن المهدئة وكل أنواع المخدرات والمسكرات. نتعرف على تفاصيل هذه القصة مع مراسلنا من ولاية باتنا سعيد حريقة. هي قصة حقيقية تفاصيلها حدثت داخل كشك هنا في قرية الإحسان ببلدية ولاد سليمان غرب ولاية باتنا. قصة مرعبة يروي تفاصيلها الوالد المصدوم والأم المفجوعة والطفل الضحية. كأب لهذا الضحية هذا نوجه شكري لمستشفى نقاوس بكامل الطاقم تاعو من العامل حتى المدير. ثانيا ابني هذا ضحية اعتداء إجرامي اللي نوجه من خلاله ندائي لكل أب يغير على ابنه ويشتيه يحافظ على ابنه لا يتخدع كما تخدعت أنا في غفلة من أمري لقيت ابني مدمن بلا ما يشعر، كرز ويعيط ويدير يعض يضرب حاجة ما مخليها. لقيت مورا الحانوت هو وجماعة قبضوني وبعد داروا لي واحد الإبرة شربوا لي الشراب وشربوا لي الدخان وجابوا زاطلة واحد الكارو هكا قد صبع هكا أبيض شربوه لي. كوكايين وحقن مهدئة وكل أنواع المخدرات والمسكرات تناولها هذا الطفل البريء حتى أصبح من المدمنين. جابوا لي واحد الغبراك المصري كيما الفارينة داروا لها في ايدهم قاعدين داروا لي في نيفي البرا هي رقيقة داروها لي هنا فوق نتاع الفاكسة. وفوق كل ذلك اعتداء بالسكين وتهديد بالذبح واقتلاع العينين إذا تجرأ هذا الطفل على البوح بما كان يحدث له. بالموس ضربني هنا هاي المرة هذه وهنا ثاني جالي تحت عيني قال لي نخرج لك عينك. الفريق الطبي لمستشفى نقاوس يؤكد اتخاذ كل الإجراءات اللازمة. شكينا ايضا في تناول مواد مهلوسه كما نقولوا، لانه هذه المواد تقدر تدير اضطرابات في المزاج واضطرابات عقليه في الغالب عند البالغين، لانه هما بعد يقدروا يتناولوها. بصح في جامي شفناها عند اطفال باش يتناولوها هما. ودرك الاثبات نتاع تناول هذه المواد لازم فحوصات وعمل السلطات الاخرى المختصه في هذا المجال باه يثبتوا تناول هذه المواد. وبعد هذه الحادثة التي أرعبت العائلات الباتنية تساؤلات كثيرة ستطرح وعلى الجهات المعنية أن تجد لها جوابا. طيب، عن هذا الموضوع يلتحق معنا مباشرة عبر الهاتف كل من رئيس شبكة ندى لحماية الطفولة السيد عبد الرحمن عرعار. أهلا بك سيدي. أهلا بك وصباح الخير. صباح النور. يلتحق معنا مباشرة كذلك المحامي نجيب بيطان. أهلا بك سيدي. أهلا وسهلا سيدي. أبدأ معك سيد عرعار. تابعت معنا التقارير، حالة مؤسفة. أين يتمثل دوركم في مثل هذه الحالات؟ شكرا. طبعا قبل ما نتكلم على دورنا لابد أننا نندد بهذه الممارسات، وإحنا كنا نبهنا بأن وتيرة العنف وتفشي الجريمة في أوساط شبابنا وخاصة في الأحياء اللي أصبحت تستهدف الأطفال أقل من 10 سنوات في هذه الممارسات، وخاصة تناول المخدرات واستعمال الطفل في عصابات تاع سرقة وترويج المخدرات وبيع المخدرات، وهذا راه معروف عند المصالح الأمنية. لهذا العمل الوقائي غائب للأسف. العامل القبلي اللي ممكن أننا نحمي الأطفال به أنهم ما يطيحوش في مخالب هذه الجماعات وهذه العصابات، للأسف ضعيف جدا في الأحياء نتاعنا، ونشوف ضحية كمثل هذا. للأسف دورنا طبعا حنايا نتلقى الكثير من الشكاوي من هذا الجانب، وخاصة في مرافقتنا القضائية والنفسية على مستوى العائلات يوميا معنا مستوى الخط الأخضر. هل تكون متابعة لهذه الحالات؟ طبعا تأسسنا في عدة قضايا كطرف مدني في المحاكم، وفي قضايا اللي تم ربحها على مستوى القضاء، ولكن يبقى الطفل ضحية يتألم نتيجة الانعكاسات اللي تظهر بعد ذلك على المستوى النفسي والصحي والاجتماعي، لأنه تدهور كبير يعيشوا فيما بعد
خاصة في التمدرس تاعو في علاقاته الاجتماعية. وهنا لازم من قدرات أخرى اللي لازم ترافق العائلة وترافق الطفل في هذه الوضعية. لكن يد واحدة ما تصفق، يعني شبكة ندى ما تقدرش تلبي كل الاحتياجات في كل الولايات. لهذا لازم لنا من عمل تعبوي كبير وديناميكية يشترك فيها الجميع. طيب ابقى معنا سيد عرعار، نمر إليك سيد نجيب بيطام. يعني من الناحية القانونية كيف يتعامل ربما القانون مع هذه الحالات، خصوصا يعني أن العائلة مهددة من طرف هذه الجماعة؟ طبعا من الناحيه القانونيه انت تعرفي فيه القانون رقم 04/18 المتعلق بالوقايه من المخدرات والمؤثرات العقليه وقمع الاستعمال والتجاره المشروع لهذه المواد المخدره، يعاقب على مثل هذه الافعال في الماده 13 منه، وبالتحديد الفقره 2 بعقوبه تتراوح من 10 الى 20 سنه كل من قام بتسليم او عرض المخدرات والمؤثرات العقليه على قاصر. والثابت في قضيه الحياه ان الضحيه هنا قاصر. نعم. الملاحظ ايضا والنداء اللي نوجهه للوالد نتاع هذه الضحيه انه ما يلزمش يخضع لهذه التهديدات. بالفعل نعم. لان سكوته قد يؤدي بهذه المجموعه نتاع الاشرار الى اصطياد ضحايا اخرين. فانا نوجه له نداء يتوجه مباشره الى مصالح الامن او الى السيد وكيل الجمهوريه لدى محكمه نقاوس باش يقدم الشكوى تاعو على الفور لاتخاذ الاجراءات القانونيه، لانه هذه جريمه واحد ما يسكت عليها. نعم، شكرا جزيلا لك المحامي نجيب بيطام. أشكرك كذلك السيد عبد الرحمن عرعار رئيس شبكة ندى لحماية الطفولة على هذه المداخلة.